خير جليس لا يمل حديثه، وترداده يزداد فيه تجملا. وحيث الفتى يرتاع في ظلماته، من القبر يلقاه سنا متهللا. هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى. يناشد في إرضائه لحبيبه، وأجدر به سؤلا إليه موصلا. فيا أيها القاري به متمسكا، مجلا له في كل حال مبجلا. هنيئا مريئا والداك عليهما، ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه، أولئك أهل الله والصفوة الملا. أولو البر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة، لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا.